إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. بسم الله، نبداو على بركة الله. هذه la femelle 2019، ربي ان شاء الله راني قاعد نوجد فيهم. هادو هما nouvelle génération. هادي وحده وهادي قبيحة، هادي كانت في la volière، الله يبارك ما شاء الله. وهادو الزوج، وهادي ثاني وحده راني راح نكوبليها، يعني رميتها مع ال mâle. هادو nouvelle génération، ربي ان شاء الله السنة نعتم لكم بكل والدين. هذا المقنين هذا تاع 2017 اللي نهار كوبليتو فوق يدي. كاينين عندي 4 مقانين، فيها طايزن، فيها ولدو. كيشوفوا المقنين هذا سبحان الله بكل يعودوا يغنيو غير على المقنين هذا. هادو الربعة هادو، 1 2 الله يبارك 3 4، في 4، سبحان الله. سبحان الله. المهم هو ثاني غني عليه معاه. الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله. السلام عليكم، نبداو على بركة الله. أول فيديو اللي راح نبدا نصورو في جونفي السنة الجديدة 2020. إن شاء الله، إن شاء الله يكون العام هذا يكون مبروك علينا إن شاء الله، علينا وعليكم. تبعوا la vidéo agressif، قبيح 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 قبيح، الله يبارك الله يبارك الله يبارك. واللي يشوف la vidéo هذا يقول الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله. كملوا برك تبعوه، ربي إن شاء الله يعجبكم إن شاء الله. ان شاء الله عجبكم la vidéo، ما تنساوش دعيونا معاكم، وكما قلت لكم بارطاجيوه في les pages المضاف. مازال بربي ان شاء الله الجديد هكذا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.